السلام عليكم احبابي الغاليين، اش اخباركم؟ هانيين مهنيين. اليوم عزيزاتي غندير لكم جوله في الكامبو. يلا لحت لكم ديال الفواكه الجافه وديال النظافه. الا بغيتوا تشوفوه راه لحتو لكم. دابا غنلوح لكم هذا ان شاء الله. هذا ديال اسبيرادور تحت طلب الاخوات. هادو دوك الروبو، يعني اللي كتحطيو كتبقى كتجمع الخمله من الارض، من الدار كامله، كيف كتشوفوا في هذيك التلفازه. كتخدم هكا وكتبقى تدور على الدار كامله، كتجمع كاع داكشي لا الغبره ديال اللي كتكون في الارض. بالنسبه لهذه الا خداتها مولات الشي ديالي اللي كنخدم عندها غتجري عليا. الا شراتها غتجري عليا، ما عندي ما ندير تما. المهم عزيزاتي، وهذا شكل اخر. كاين بزاف د الاشكال، فيليبس، طوس، بزاف د الماركات. يعني كل حاجه وثمنها. الاثمنه كيف كتشوفوا قدامكم، هادو اللي كيجيو طوال هكا، كيجيو بحال هذا الشكل، كتاسبيري بهم الارض. 149 189، ناقصين منهم هادو 179. كيف كتشوفوا جاو في هذا الشكل هذا. وكاين بزاف ديال النواع. هاد الفيديو طلبته مني واحد الاخت، ونتمنى تشوفي اختي العزيزه باش تعرفي على اشنو كاين في الكامبو. هنايا 79 وحده دايره 79. هنا الاثمنه غدا وكطيح الصراحه. درت بحال هادشي، خصكم ديروا مقارنه مع درت لكم فيديو ديال لابادورات في كاريفور. ديروا مقارنه. غندير لكم حتى شي لابادورات هنايا في هذا الفيديو. هنا كيف كتشوفوا 129 79. كاينه حتى وحده ب 23، رخيصه يعني بزاف. خاص غير تحافظي عليها وخلاص. الحاجه اللي حافظتي عليها راه كتبقى مزيانه واخا تكون رخيصه. هنايا هادو دايرين 79 49 39. هادو هما الاثمنه اللي كتراوح ما بيناتهم، هاد اللي هنايا. وكاين على حسب كل وحده والاثمنه ديالها. هادو تاهما 119 79 79 89 99. هادو زوينين، يعني ملي كتعمر كتخويها وكتغسليها وكترجعيها. يعني ما يعني اقتصاديه. ما كتشريش ليها داك الكارطون اللي كيركبوه، ما كتشريش. هادي كتقتصد لك على الكارطون اللي غتشري. حيت الكارطون ملي كيعمر كتلوحي خصك تشري عاود. هادي لا، كتخويها صافي وتمسحيها وترجعيها عاوتاني وتستعمليها. هنا كيف كتشوفوا الاثمنه هي هذه اللي كتشوفوا. هادو لابادورات البنات، ثمن جد مناسب. وماركات ال جي، بالاي، كاندي، المهم كاينين الماركات هادو كاملين. وثمن جد مناسب. انا درت مقارنه ما بينهم وبين اللي في كاريفور، جاني هادو ناقصين شويه. هادو هما الاثمنه ديال اللابادورات اللي كتشوفوا. والماركه اللي معروفه بحال هادي بالاي، هادي تا هي الثمن ديالها 299، يعني ثمن جد مناسب. وهذه حتى هي ما عرفتش من ماركه، هذه 229. كاين الماركات اللي معروفين وكاين اللي ما معروفينش. يعني ما كيكونوش معروفين بزاف. وهذه بوش، هذه حتى هي ماركه مزيانه كيعاودوا عليها، 389. هذه كاندي حتى هي، هذه ماركه حتى هي معروفه، 469. المهم نتوما ديروا كيف قلت لكم المقارنه على الاثمنه. تفرجوا في هذا وتفرجوا في ديال كاريفور اللي كنت درت لكم، ديال الثلاجات وديال اللابادورات. هنا درت لكم لابادورات، اسبيرادور، وديال الفرارن. دابا غندوزو للفرارن. 199 تحت طلب الاخوات بطبيعه الحال. 199 اورو، هذا ثمنه جد مناسب. وجات فيه واحد اللاطه هكا وديك الشبكه اللي تتكون لداخل. وهذا تا هو 199. وهذا الشكل اللي تيكون هكا زوين الصراحه. تيكون الكحل تيعجبني انا، يكون كحل على البيض. هادو 295. هذا تا هو فيه الشبيكه وفيه داك اللاطه. وهذا البيض تا هو 395. هذا هو الشكل ديالو من الداخل.
بالنسبه للفرارنا البنات، نصيحه اللي ننصحكم هما تشريو داك اللي كتكون الدجاجه مسدوده. هادو كاين البطونه بحال هكا اللي كتكون الدجاجه ديالهم ديال الباب تكون مسدوده، ما يكونش فيها الخويات، حيت الا كانوا الخويات كيدخل الكراسه وكيدخل الغبره وما كتلقيش كديري تمسحيها. خاصها تكون مسدوده من الاحسن، لحقاش ملي كتدخل ليه داك الكراسه والغبره كيتوسخ الفران، واخا تمسحيه من الفوق كيبان بحال موسخ. هذه نصيحه مني من عندي. 479. والبرودوي ديال الفران راني وريته لكم مرارا وتكرارا الا بغيتو تشوفوه في الفيديوهات، وكنتمنى تطلعوا الفيديوهات ديالي الله يسهل عليكم ما صعاب فضلا وليس امرا. طبعا الا دخلتوا غتلقاو يعني ما تستافدوا، ما غاديش تدخلوا يعني بضياع الوقت. ومن طبيعه الحال هادو فريغوات البنات، بالنسبه اللي بغات هادو فريغوات صغار، والاخرين كبار شويه. اللي بغات الفريغوات هادو 148 صغيور، والاخر تا هو صغير 129، والتحتانيين كبار شويه اللي وريتكم. المهم الكامبو معروفه فيها حوايج زوينين صراحه. هذه 129. هذه عجانه، وفي نفس الوقت كتطحن الكفته، كتطحن اللحم كديري وكتطحني كفته. وهذه حتى هي هذا الشكل ديالها 79 دايره. وهذه 23. هذه كديري بها حتى العجينه البنات. هاد الباتيدور هذه اللي عندها البول ديالها كتقدري حتى العجينه عندها الريوس ديال العجينه. وهذه ديال القهوه 79. كاين الاحمر وفيها الحمر وداك الكحل ولا كري ناصح. هنايا ذو السخان ديال الماء 16 اورو 90، 16 اورو 90، 10 اورو على حسب 23، 28، 34 على حسب 41 كل واحد وكيدي اللي غادي يسلكو. هذه ديال الليمون البنات، ديال عصير الليمون. حنا في الصيف عصري وشربي 15 اورو. هذه بحال اللي كتكون في القهوه، يعني كتخشي الليمون وكيتعصر كيبقى يدور كيتعصر. هادو ديال عجبوني هاد التوسطادات هادو فنين. هذيك الليمونيه حمقاتني، تكون في شي كوزينه هي نيت واعره. هذيك الكحله زوينه وديك الحمراء كاع زوينين صراحه. اثمنه هما هادو كيختلفوا كل وحده والثمن ديالها. هادو فرارن صغار 79 و97 هما هادو. هادي ميكرون 53 اورو في الشويبي زوين بالنسبه لشي كوزينه كتكون موالمه مع اللون. وهادي في الاحمر. وهادي اسبيرادور حتى هي 37 اورو، يعني رخيصه بزاف. وهنايا هادو ديال ازاله الشعر 19 اورو 90. وكاين زعما بزاف الحاجات. الكامبو اللي بغيتيها كتلقايها صراحه. انا كيعجبني فيه كلشي. الكامبو اللي غابره لك غتلقايها تم. هذا واحد شنقول لكم بانيو 29 و90. كتحطي فيه ديري البيديكور لرجيلاتك، ديري ليه الماساج، يعني زوين بزاف. هذا حتى هو كديري فيه هكا الماء سخون وكتحطي رجيلاتك الا بغيتي هكا ديري البيديكور. هادو ماكينات ديال الخياطه، مهم من يكونوا في الدار بالنسبه للاخوات اللي كيخيطوا. 198 98 هذه رخيصه. هذه 79 حتى هي رخيصه. والاخرين هذيك 168 159. هذه سورجي 310. فكرتني في ايام الخياطه. انا راه سورجيه الاخوات، انا كندير سورجي وبيكوز. هي الايام. ايوا هذا الشيء اللي كاين الاخوات. هادو هما المكونات اللي كاينين هنايا بالنسبه اللي خاصها شي ماكينه. نقصي بها الحوايج لوليداتك. هي الصراحه مهمه تكون في الدار. وهادو بلانشا كتصلح بالفابور البنات 36 34 29. كتوقفي البياسه في العلاقه نتوما في هذا الشكل اللي كتشوفوا، وكديري هكاك بهذاك الفابور وكتصلح. ما قال لا دوزيها لا ديها لا جيبيها، ما تعيدك لا والو. عاد تحطيها وصافي. بحال غتيري في شي واحد بيستوله. بحال غتيري في شي واحد. تخيلي بحال غتيري في شي بيستوله صافي. هذه البنات كتاسبيري الغبره من الحوايج، من اي بلاصه بغيتي تاسبيري بها الغبره في هذا الشكل هذا.
دايره 14 اورو، الاخرى دايره 7 اورو. المهم كاين ما يدار، كتطيح على حويجات كيكونوا ما تكونيش كاع عارفاهم وكتعرفيهم. وهادو فرارن، دوزت معكم الفرارن الاولين، هادو الثانيين صغار 59، حيت كل وحدين فين دايرينهم في جهه، ما دايرينهمش كاملين في بلاصه وحده. 79 هادو فرارنا تما زوينين، هكا ديري لهم شي بلاصه هكا اللي ما بغاتش، اللي ما عندهاش اتساع وما عندهاش فين تحط الفران كبير، فهادو تا هما راه كبار. بالنسبه لجوج دجاجات راه يدخلوا تبارك الله هنايا. هذا كديري ليه بلاصه في الكوزينه وكتحطيه ولا تعلقيه ولا. مهم 94 هادو هما الاثمنه. 99 90 99 100 غنقولوا 99